بعث الأمين العام للتجمع اليمني للإصلاح الأستاذ عبد الوهاب الآنسي برقية عزاء ومواساة إلى القيادة القطرية لحزب البعث العربي الاشتراكي القومي في وفاة المناضل أمين أحمد عون أمين سر القيادة القطرية للحزب الذي وافته المنية يوم أمس الجمعة. وأعرب الآنسي عن خالص التعازي والمواساة لكل أسرة الفقيد وقيادة حزب البعث العربي الاشتراكي القومي وأعضاء الحزب في هذا المصاب الأليم، وقال إن اليمن فقدت واحدا من مناظريها وواحدا من رموز العمل السياسي، حيث كان للفقيد دور بارز في قيادة الحزب لا سيما في المرحلة الأخيرة باعتباره أحد مكونات التحالف الوطني للأحزاب السياسية الداعمة للشرعية والمساندة لمعركة إنهاء الانقلاب واستعادة الدولة. واعتبر أن الحركة الوطنية اليمنية اعتبرته مناضلا جسورا ووطنيا صلبا نافح عن الثوابت والمكتسبات.